السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حنقدم لكم بنيون بعدة أذواق. شوفوا قد ما نقول لكم على البنة بنة بنة. اذا bon درت chocolat، cassis، pistache و caramel. Bon شوفوا المنظر. نروحوا للوصفة. عندي هنايا كيلة تاع كاطو، نزيدو هنايا كيلة تاع gaufrette ذوق شوكولاتة، وعندي كيلة هنايا تاع مكسرات كيما عندكم. انا درت خلطت جوز، كاوكاو، بندق، يعني كلش. وعندي هنايا كيلة تاع ال feuilletine، كنت رحيتها شوية وحطيتها باش ما تساعدكم في كي تحو تكونوها. وعندي هنايا نص كيلة تاع حلوة الترك. اذا هادو هما المكونات اللي عندي. ايا زدت لها هنايا ملعقة كبيرة تاع كاكاو وعطر تاع البندق كيما راكم تشوفوا، وزدت لها الشوكولاته، طميتها بالشوكولاته. هذه بالنسبة للشوكولا والكراميل، يعني درتهم بنفس يعني la farce. كيما راكم تشوفوا، ونفس الطريقة يعني درتها مع ال pistache وكاع. هاي ليك شوكولا، قلت لكم نفس الطريقة درتها مع ال pistache. وشنو ال pistache ما درتلوش يعني ال goût تاع ال gaufrette، ما درتوش goût chocolat، درتو goût تاع vanille. ايا وزدت له المكسرات، درت شوية تاع ال pistache وطميتو بالشوكولاته هذيك البيضاء، خلطت لها l'arôme تاع ال pistache وجات روعه. هاي اللي كيفاش من بعداك شكلتهم هكا دوائر كيما راكم تشوفوا. صدقوني واحد القرمشه اللي فيه كي تاكلوه روعه روعه. Voilà شوفوا يعني la farce ما تاكلكمش يعني حتى وين خلاص ما تقدروش من بعد تكون يعني باش نفهمكم شمخه بزاف، يعني تكون هكا شوية جغ مرمله. Voilà كي تقدروا تكونوها تكون هذيك الحبة خلاص. وهنايا ضاقت لي خسارة pistache، درت لكم واش المكونات ديالو وراح لي الفيديو. راني قلت لكم نفس الطريقة اللي درتها من قبيلات، برك درت في بلاصة المكسرات pistache، ودرت طميتها يعني قلت لكم بهذيك شوكولاتة تاع المرجان البيضاء، درت لها l'arôme تاع ال pistache. ونفس الشيء مع ال cassis كيف كيف درتهم هكاك، بك درت يعني praliné تاع ال cassis و طميتها. يعني تقدروا تطموها ديروا كراميل وزيدوا له l'arôme تاع ال cassis، راح يجي روعه كذلك. من بعد كنت نصور كذلك هنايا كلاسيتهم هنا هادو بالشوكولا، درت لهم هذاك transfert تاع عيد مبارك، هادوك تاع درت لهم الكراميل والشوكولاته اللي درتهم بالقطايف جو هادوك محمصين. وهادو تاع ال pistache قلت لكم كيف كيف كلاسيتهم بشوكولاته بيضاء، درت لها l'arôme تاع ال pistache، ودرت هاد les transferts هادوك درت لهم حبه pistache، وزدت لهم واسمو ورد الشوش وورق الذهبي. عبالكم صورت كاع الطريقة، لا غالب الفيديو ما فهمتش كيفاش طرح لي ولا ما كنتش نفيلمي. المهم حنحط لكم الوصفة في صندوق الوصف. عاملك شوفوا كيفاش خرجوا ما شاء الله، يعني تزيين راقي ويجي شباب bien sûr، ويكون تنوع يعني في مائدة العيد. عاملك كيفاش خرجوا ليه. ايا زدت درت كذلك تاع ال cassis، دوبت شوكولاتة تاع le saveur الذوق تاع ال cassis ولا فرامبواز. هادو تاع ال cassis شحال بنان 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 بنان. قلت لكم درت نفس الكمية اللي قلت لكم قبل، فقط ما درت لهاش الكاكاو، درت لها ال praliné تاع ال cassis. ايا وزدت لها كراميل، درت لها شوية قلت لكم ال goût تاع ال cassis، واحد البنه ما نحكي لكمش. ايا و زدت درت منهم les transferts هكا، ما عرفتش كيفاش، ما لقيتش واش ندير. ايا درت لهم شوية تاع ال feuilletine، ورد الشوش والورق الذهبي، وخرجوا ما شاء الله. شوفوا كيفاش خرجوا يبريو في ال glaçage تاعهم. Bien sûr ال glaçage، شوفوا الشوكولاته، اي نوع شوكولاتة لازم تزيدوا لها شوية تاع الزيت هكا باش تبري لكم هذيك الحبة وتجيكم مليحة. اذا هذه هي الوصفة ديالي، وصدقوني جربوهم واحد البنه بنه بنه. وقلت لكم لي ما عندهاش شوكولاتة تقدر دير ملعقة تاع الشوكولاتة ودير كراميل، تخلطها ب les goûts، يعني دير لهم les arômes تاع ال pistache ولا les arômes تاع ال praliné كيما تحبوا. وهذا هو الشكل. دوك نقسم لكم تشوفوا حبه كيفاش خرجوا لي. انا نقول لكم، انا شوفوا قسمتها مدة، عطيت لهم كاع يذوقوا، كاع عجبوهم ما شاء الله، يعني في ال goût في القرمشه اللي داخل ما شاء الله. Voilà شوفوا الحبة تاع ال pistache لداخل جات ما شاء الله. وزدت قسمت لكم تاع ال cassis. الشوكولاتة. راح نخلي لكم الوصفة مكتوبة في صندوق الوصف. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner لليوتيوب ديالي، والمزيد من الوصفات ان شاء الله. انتظروني ومع السلامة.